Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم في لاشين ومرحبا بكم في هاد لا فيديو جديده. كما كتشوفوا العنوان ديالها هو لي فيغور دو ستيل، وكتعرفوا مزيان بلي هاد الدرس مهم جدا، فانتبهوا معايا. غادي نشرحوا لكم وغادي يكون هذا هو الجزء الاول. غادي نشرحوا فقط بعض لي فيغور دو ستيل، ومن بعد غادي نكملوا في سلسله من الفيديوهات. ما تنساوش ديروا اشتراك وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كاع لي فيديو، فانتبهوا معايا. ونبداو باول حاجه نتعرفوا على شنو هي الديفينيسيون ديال فيغور دو ستيل ولا اش كتصلح. فالفيغور دو ستيل c'est un procédé qui consiste à rendre ce que l'on veut dire plus expressif. يعني هاد لي فيغور دو ستيل كنستعملوهم باش نردوا الكلام اللي حنا بغينا نعبروا عليه ولا بغينا نقولوه معبر اكثر، plus impressionnant, plus convaincant, plus séduisant. يعني الهضره ديالنا اولا لي بروسيدي ديالنا، الكلمات ديالنا ولا الجمل اللي كنبغيو نقولوا كيردوهم لي فيغور دو ستيل مؤثرين اكثر اولا مثيرين اكثر اولا مقنعين اكثر. فهذا هو الهدف ديال لي فيغور دو ستيل. وغنبداو باول نوع من لي فيغور دو ستيل. كاين لي فيغور باغ انالوجي، وفيهم 4 ديال لي فيغور دو ستيل. فيهم لا بيرسونيفيكاسيون، لا كومباريزون، لا ميتافور ولا ليغوري. حنا هادشي كامل غنشوفوه في هذا الفيديو، ولكن قبل غنشرحوا شنو قصدنا بلي فيغور باغ انالوجي. فهاد النوع من لي فيغور دو ستيل الهدف ديالو هو يخلق دي ليان، يعني صلات او علاقات بين الافكار ولا بين كلمات باش نقارنوا بيناتهم ونشوفوا مدى التشابه اللي بيناتهم. ونبداو بلا كومباريزون اللي هي تشبيه. فهي فيغور دو ستيل سهله حيت كيكون فيها اداه تشبيه وكنستطيعوا اننا نتعرفوا عليها بكل بساطه. فنقراو الديفينيسيون ونشرحوها. Elle établit un rapport de ressemblance entre deux éléments. يعني كتخلق واحد الرابطه ديال التشابه ما بين عنصرين اللي كنسميوهم لو كومباري et le comparant. فلو كومباري هو المشبه ولو كومبارون المشبه به à l'aide d'un outil de comparaison. وكنستعملوا أداة من أدوات التشبيه، مثلا comme, ainsi que, plus que, moins que, semblable à, pareil à, ressembler à, on dirait que. فهاد الأدوات كاملة عندها نفس المعنى وكتشابه، وكنستعملوها باش نقارنوا جوج ديال الاشياء. الا عندنا بلوس كو وموان كو فهي للمقارنه ايضا، ولكن كتعني اقل من واكثر من اولا اكبر من اصغر من. فالكلمات الاخرى كلها كتشابه وكتعني مثل اولا يشبه اولا اون ديري كو فهي يشبه، سامبلابل ا، كوم، باغاي ا، ريسومبلي. فهذه كلمات كتشابه وكنستعملوها باش نقارنوا واحد الجوج ديال الحوايج. انا غنعطيكم امثله باش تفهموا اكثر. وناخذ المثال الأول. Le cheval blanc était rapide comme l'éclair. يعني كان الحصان الأبيض سريعا مثل البرق. فهنا كنشبهو لو شيفال بلون أولا الحصان الأبيض كنشبهوه بالبرق. وشنو استعملنا كأداة تشبيه؟ استعملنا comme اللي هي مثل. ندوزو دابا ونتعرفوا على الثاني فيغور دو ستيل في لي فيغور دانالوجي، هي لا ميتافور اولا المجاز. لا métaphore هي une comparaison sans outil de comparaison. Les termes ils sont pris au sens figuré. يعني ان هاد لا ميتافور فهي ايضا تشبيه، لكن هاد المره دون اداه تشبيه.
أي يمكن لنا نعتبرها أيضا معنى مجازي، فاحنا كنشبه شيء بشيء آخر لكن دون استعمال أداة تشبيه. احنا غناخدو مثال وغادي تفهمو أكثر. وناخدو مثال: La vie est un voyage plein d'aventures. يعني أن الحياة سفر مليء بالمغامرات أو لا رحلة مليئة بالمغامرات. فهنا شبهنا الحياة بالسفر لكن دون استعمال أي أداة من أدوات التشبيه، فقط من المعنى كنفهمو باللي رحنا شبهنا الحياة برحلة مليئة بالمغامرات. La personnification ou la tashkhis. La personnification consiste à donner à un objet ou à un animal ou bien à une idée des caractéristiques humaines. يعني أن التشخيص هو نعطيو صفات إنسانية وصفات كاينة في الإنسان نعطيوها لشي أوبجي اللي هو لشي جماد ولا شي شيء أو لا شي حيوان أو لا أفكار. والهدف من لا بيرسونيفيكاسيون هو نحركو ديك الفكرة أو لا نحركو داك الحيوان أو لا داك لوبجي اللي ما كيتحركش، فاحنا كنسبو ليهم صفات إنسانية باش كنحركوهم أو لا باش كنحسو بهم أو لا باش كنجعلوهم يعبروا على المعاناة ديالهم أو لا على الفرح ديالهم. ناخدو مثال كما العادة: Le désespoir se mit à lui manger la foi. يعني بدأ اليأس يأكل كبده. فهنا شنو هو الفعل اللي عندنا فعل manger يأكل، والكلمة اللي عندنا أو الاسم عندنا le désespoir أو اليأس. manger أو يأكل هي صفة من صفات الإنسان، هنا عطيناها le désespoir، فهنا كتجلى لا بيرسونيفيكاسيون. الجمله كتعني باللي واحد الشخص بدا الديزيسبور ولا بدا الياس كياكل الكبد ديالو، فهذا فقط معنى مجازي. وهنا عطينا صفه الاكل عطيناها لواحد الشيء اللي هو الياس. une allégorie ou bien l'allégorie فهي رمزيه. une allégorie et la représentation concrète d'une idée abstraite، يعني كنمثلوا واحد الفكره اللي هي ملموسه بواحد الفكره اخرى اللي هي غير ملموسه. فاحنا غنشوفوا المثال وغتفهموا شنو بغيت نقول لكم. وناخذوا مثال: la colombe de la paix. la colombe est l'allégorie de la paix، يعني حمامه السلام. la colombe de la paix هي حمامة السلام. وهنا شرحت لكم في داك السهم الأحمر لا كولومب إلى ليغوري دو لا بي، يعني الحمامة هي رمز السلام. فهادشي علاش سمينا لا ليغوري رمزية، كنرمزو لشي حاجة اللي ملموسة بواحد الحاجة غير ملموسة. فلا كولومب دو لا بي شنو كنقصدو ولا شنو كنفهمو منها؟ السلام اللي هو لا بي. لا بي هي السلام أو السلم. وندوزو لاخر حاجه ونشوفوا واش فهمنا الدرس مزيان. فنشوفوا هاد التمرين. فالسؤال هو نعطيكم جمل وانتم خاصكم تعرفوا على الفيغور دو ستيل اللي كاينه في هاد الجمله. وناخذوا اول جمله: لي دوفان صوت كوم دي كارب. وهنا درت لكم الصوره ديال لي دوفان يعني الدلافين، والصوره ديال الكارب هو واحد النوع من السمك. الدلافين تقفز مثل الكارب، فاحنا شبهنا الدلافين داك النوع من السمك واستعملنا أداة تشبيه اللي هي كوم.
فشنا هو الجواب الصحيح في نظركم وشنا هو نوع هاد الفيغور دو ستيل؟ نعطيكم شويه ديال الوقت باش تفكروا. فوالا تري بيان، الجواب الصحيح هو كومباريزون، حيت كما كتشوفوا وكما شفتوا في الجمله عندنا كوم. وثاني جمله هي لا غروند فوشوز. لا غروند فوشوز اولا الحصاده الكبيره. كما كتشوفوا ديك الحصاده هي لا فوشوز. منين كنقولوا لا غروند فوشوز شنو كنعنيو بها وشنو كنفهموا؟ وعقلوا على هاد العباره، فهي معروفه جدا ومعروفه بزاف وكتطرح في بعض الاسئله. ففي نظركم شنو كنقصدوا بلا غروند فوشوز اولا بمعنى اخر قابضه اولا قابض الارواح؟ شنو هي الحصاده الكبيره؟ هي الموت، وهذه سي اون اليغوري، يعني رمزنا للموت بالحصاده كبيرة. وعندنا جملة أخرى un long serpent de fumée noire، يعني ثعبان طويل من الدخان الأسود. نعود نقراو الجملة un long serpent de fumée noire، ثعبان طويل من الدخان الأسود. وركزوا مزيان وحللوا هذه الجملة مزيان، فغنلاحظوا أن هناك شيء كنشبهوه بشيء آخر لكن ما استعملناش أداة تشبيه. فهنا كنشبهو الدخان باش بثعبان طويل. très bien، donc c'est une métaphore اللي هي comparaison sans outil de comparaison، يعني تشبيه دون أداة أو دون استعمال أداة التشبيه. ونشوفوا هذه الجملة le destin empoigne qui il veut quand il veut، يعني ينتزع القدر من يريد متى شاء. فلو ديستان هو القدر، و empoigne هي ينتزع أو كيحيد كينزع. فالقدر هنا ما كينزعش، ما يمكنش ليه يحيد لنا شي إنسان أو يحيد لنا شي حاجة، فقط عطيناه صفة الانتزاع. والانتزاع شكون كينزع؟ فالإنسان. دونك عطينا صفة إنسان لواحد الشيء، واحد الجماد اللي هو لو ديستان. وشنو سمينا هاد الفيغور دو ستيل؟ فوالا تري بيان، بيرسونيفيكاسيون اولا تشخيص. فاحنا وصلنا لنهاية الفيديو، نتمنى تكونوا استفدتوا وتكونوا تعرفتوا على لي فيغور دو ستيل وفهمتوهم. فما تنساوش ديروا اشتراك وتفعلوا الجرس وديروا اعجاب للفيديو، تخليوا لي دي كومونتير، ونتلاقاو في الفيديو المقبل ان شاء الله.